بسم الله الرحمن الرحيم. شباب، راح اتعلم وياكم انه شلون استخدم ماكينه الكاويه او ماكينه بلاستيك بايب هولدنج ماشين. يعني استخدامها كلش سلس وكلش بسيط. بالبدايه اختار درجه الحراره اللي انا تناسبني، اختار على 250 او على 200 او شوف 300 الزحمه كلش هوايه. اختار 250 درجه حراره مناسبه. راح تنتقل للحراره عن طريق تعرفوا انتم هيتر مثل ما قلت لكم، يسخن لك هذه المنطقه، وبالتالي راح يسخن لك هذه القطعه، راح يسخن لك اياها. طبعا اقدر قلت لكم اقدر اشد هنا وحده من هذول، انا عندي 4 قطع وياها. اقدر اشد وحده هنا ووحده هنا، يعني صار عندي 3 اقدر اشتغل عليهم بنفس اللحظه. تمام، هاي هي قدامكم تشوفونها بهذه الطريقه. طبعا هذه مشدوده، فعمليه اللحام مالتها كلش، عمليه استخدامها كلش بسيط. يعني انا عندي بايب اريد الحمه. تمام شباب، هاي قدامكم حتى تكون واضحه عندكم بالصوره. خل اقرب لكم الكاميرا عليها حتى نستخدمها بصوره صحيحه. هاي هي قدامكم الماكينة وشلون راح نستخدمها سوية انا وياكم ان شاء الله. اريد الحم هذه القطعة اني، واريد الحم عليه اي البو اخر. عندك هذا الالبو هنا راح يقعد مثلا، بس هذا قطر صغير ما تخرج قطر كبير حتى العملية تكون واضحة. طبعا سخنت هاي شباب، اكيد عند درجة حرارة معينة. راح ادخل الالبو هنا، تشوفون بهاي الحالة راح اخليه بهذه الطريقة، ادفعه بحيث ممكن يلامس جهل او ما يلامس. المهم انه انا عندي العمق مال التشغيل طبعا مبين واضح. هم مصممين لكم العمق مال هذه ويا عمق هذه، يعني هو علم يعني محسوبه علميا، مو طريقه عشوائيه طبعا. فمصممين لك اياه، لا تلاحظ العمق مالته هنا، بحيث انه البايب لما ادفعه يلتصق ويا هاي الحافه، يعني احنا نقول الفلنج الداخلي او الستيب الداخلي هذا، بحيث البايب يحتك ويا هذا، وبالتالي يصير عمليه السيلينج بشكل صحيح. فانت راح تخليه هنا شباب، هذا هو راح تخليه هنا، راح ياخذ الحراره، بالتالي يتوسع القطر الداخلي مالته. بينما هذا راح يدخل داخل هذه، تشوفونها داخل هذه، فراح يقل القطر الخارجي مالته الى درجه حراره معينه. بالتالي انا ايش راح اسوي؟ اسحبهم للخارج طبعا بهذه الطريقه. سحبت هذا اللاخم من سحبته، واجي الحمهم بهذه الطريقه. هاي عمليه الاستخدام الصحيح مالتها. بالتالي طبعا راح هنا يفوت ويدخل، راح تصير عمليه اللحام بشكل صحيح. تباوع لهنا احتمال اخاف اكو مثلا عندك انسداد. طبعا اكيد مو كل بايبات عندك امكانيه المشاهده مالته، بس انت اكيد راح تفحص بالمي وراح تشوف اذا عندك انسداد باحدى الاماكن، فراح تصير عمليه اللحام وتتم عمليه اللحام. عمليه اللحام شباب راح تصير بهذه الصوره. تشوفون هذا طبعا، هذا البلاستيك اللي هو تقريبا قريب للانصهار، هذا صار عمليه عزل، عمليه عزل كلش مثاليه. ويفترض مثل ما قلت لكم يوصل الى هذا الستيب الداخلي، لازم هناك توصل عمليه اللحام. اي تسرب واي مشكله تقدر تعالج الموقف مثل ما قلت لكم، تقصون هاي المنطقه، وبالتالي اقدر اعيد عمليه اللحام مره اخرى. هذه هي عمليه اللحام بكل بساطه. قلت لكم اقدر اخلي هنا وحده من عندهن اللوخه هنا، يعني هاي القطعه اقدر اشدها هنا وراها، بس يحتاج تلبس الكفوف الحراريه حتى انتم ما تنشوا لان ترى بحراره عاليه كلش. فتستخدم بكل بساطه. هاي هي ما موجود بهذا الفيديو، يعني عمليه كلش سهله، ان شاء الله تستفادون من عندها. قلت لكم مشاكلها قليله كلش، تكلساتها قليله كلش، هذا هو. بينما انه اللحام او العفو استخدام البايبات الحديد معقده كلش ووسخه. وشوفون مثل ما قلت لكم يعني عمليه مطوله ويحتاج لها تسنين، يعني بالاخص البايبات اللي انت راح تستخدمها يحتاج لها تسنين وقطع ومعقده. وتستخدم عندك ماكينه التسنين، اذا عندك ماكينه تسنين كهربائيه، او ممكن تستخدم اليدويه، فعمليه مشكله. ويحتاج لك طبعا التياب او ما يسمى بالتفلون، سيلينج تيب احنا نسميه الانجليزي، او ما يسمى بالتفلون. يعني عمليه نوعا ما مكلفه ومجهده، بينما هاي عمليه كلش سلسه وكلش سهله تقدر تستخدمها، وتغنيك عن الفتنجات الزايده يعني ما يحتاج لك فتنجات زايده مثل ما هو موجود بالانابيب الحديديه. يعني بالانابيب الحديديه احتمال يحتاج لك تحور او هاي، فهذه سهله كلش. يعني اي مشكله تقدر تعالجها اذا كان ليك، اذا كان انسداد بهذه البايبات، مجرد انك تقطعه بهذا الكتر، وتستخدم مره لوخة السوكت. هاي هي السوكت تقدر تستخدمها او تستخدم اي قطعه اخرى، وتتم عمليه اللحام باي مكان. اريد انه انا اسوي حنفيه او اربط منظومه اخرى، ممكن اقص بالمنطقه اللي انا اريدها، وعلى اساسها اشكل وياها بايبات او تيوبس، وبالتالي يتم عمليه صيانته او عمليه البايباس اللي انا بدي اشتغله، او اي شيء بدي اشتغله بالانابيب البلاستيكيه. الانابيب الحديديه قلت لكم معقده ومكلفه ومجهده همينه بعمليه التصنيع مالتها وعمليه التجميع مالتها. تقريبا اتوقع انه طرقنا على كل شيء، ما اكو شيء بعد غامض بهذا الموضوع.
عمليات سهلة وبسيطة، وإن شاء الله تستفادون من عنده. ألتقيكم إن شاء الله في فيديو آخر ومعلومة أخرى. شكرا جزيلا.